وحده بتكبير وتنوير وتصوير وتقدير ذو الجلال لا شريك له ولا شرك له ولا فريق له لا مثل له ولا مثيل له ولا كفل له ولا كفيل له ولا نزل له ولا نذيل له ولا خزل له ولا خذيل له لا معجز له ولا مخزي له ولا مصور له وحده لا ولد له ولا بلد له ولا مكان له ولا ولد له ولا مولود له في الكائنات ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ورفيقنا ونعيمنا وشريفنا محمدا ومنورا ومكرما ومحترما في الكائنات محمدا عبده ورسوله نحمد نعبده ثم نقول له ثم نسأله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد على أهل محمد وقول محمد ومقال محمد ماضي محمد وآل محمد يؤول محمد ومآل محمد فكر محمد وخيال محمد صبر حضر محمد ونظر بصر محمد فكر فقر محمد وشفع بطر محمد رونق روضة قبر محمد اللهم صل على صاحب حب عشق محمد صدق رزق حسب كسب جذب وصف محمد اللهم صل على اسم جسم قسم قسم محمد عزم بزم جزم رزم سنة رسم محمد اللهم صل على عدل وصل نسل عدل محمد اللهم صل على خطبة محمد وأروة أسوة قدوة أمدة محمد اللهم صل على عطف كتف وجه رسل لسان محمد اللهم صل على بيان إعلان عنوان محمد